مع السلامة عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عم محمد الجزار معايا. أيوة، حضرتك مين؟ طب حضرتك انا عندي خروف عايز اذبحه. أيوة ماشي. بس في مشكلة عندي. إيه المشكلة حضرتك؟ حضرتك انا عايز اذبح الخروف بس ما موتوش. إزاي يعني؟ يعني حضرتك افتحه، قطع لي منه قد 4 5 كيلو، حطهم لي في اكياس، وبعد كده اقفله تاني ورجعه ويعمل ماء. أنت بتهزر ولا إيه يا فندم؟ او حضرتك انا عايز منه 4 كيلو بس وعايز ارجعه تاني. إزاي يعني؟ هتخيطهولي كده عند اي ترزي، هتقول له خيط لي الخروف دوت، وتخليه يجري يلمح يعمل ماء. لا ما ينفعش طبعا. أنا ممكن أخليك أنت اللي تعمل ماء. طب ليه يعني الغلط حضرتك يعني؟ ما شوف حضرتك بتهزر. حضرتك عندك لحمة طيب؟ أه. طب ممكن تاكلها؟ أنت بتستظرف بقى.